ناش ندور ناش نلف وناش ندور وناش نلف وناش ندور ناش نلف وناش ندور والمالك هو المسؤول والمالك هو المسؤول والنظام هو المسؤول والنظام هو المسؤول. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلى الذي قطع أوردة الوطن وصلب الحقيقة والعدالة والحرية والكرامة الوطنية، ارحل فما عدت تستحق البقاء أكثر، وقد ألقينا تأشيرة دخولك، ارحل وقد ألقينا تأشيرة دخولك المجانية إلى قلوبنا، وصورتك الداخلية تكسرت في محاجر العيون، وقد أزلنا تمثالك من هياكل الأرواح، ارحل فقد انتهت اللعبة وانكشف سر قداستك الوهمية، وتمزقت أشرعة السفينة التي خرقتها لتغرق شعبها الطيب، وقد ائتمنتك الملايين على مصيرها وقرارها، فصيرتهم عبيدا لملذاتك وأهوائك، وسلمتهم إلى الشقاء بلا رحمة. ها أنت تتساقط يوميا مع كل هتاف ضدك في الشارع، وتسقط حصون هيبتك على التوالي، حتى صرت مضغة في الأفواه، ويعاد محاكمتك شعبيا بأثر رجعي، وانتصبت جناياتك بحق شعبك مرة واحدة أمام المحاسبة، وقد غمرك السيل البشري القاطب وقصت في الوحل والعار، ارحل فما عدت تستطيع البقاء على جثث أحلامنا، ولقد تركتنا مهزومين ضائعين مهمومين على رحمة الخبز، لا ننوي على شيء سرع الحياة المرة، محرومين من الحقوق الآدمية، وألقيت في قلوبنا البغضاء والتنافر. ارحل ارحل يا شمسار ارحل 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 يا شمسار ارحل ارحل يا شمسار قبل البلد تولعنا قبل البلد تولعنا واطلع من دارك لا تخاف اطلع من دارك لا تخاف واهتف اهتف لا تخاف اهتف اهتف لا تخاف والارض انصاب الجفاف والارض انصاب الجفاف والارض انصاب الجفاف والارض انصاب الجفاف. ارحل فقد سرقت كل شيء وتركت الديار بلاقع، انت ما حفظت العهد والميثاق وضيعت الامانة، انت سرقت الحلم، انت اطفأت قلوبنا كي تسعد وحدك، انت حولتنا الى صرع الهموم والانكاد، انت حملتنا الحزن صليبا لا نبرحه على طريق الالام. ارحل اخيرا، لقد تحطمت هالتك واكتشفنا خلطتك البشرية، وما عدت سرا الهيا، وأنت بت ليلا على ثقيلا على كواهلنا ومصدر أحلامنا المزعجة، وتلاشى سحرك، ولقد تمزقت أشرعة الخوف وانطلقت الأرواح الثائرة والهاجعة لعقود على شوق التحرر والانعتاق. ارحل باسم الشعب الذي ضيعته، فأنت أصل البلاء ولم توعد تخفى اللصوصية، ولقد دمرت شعبك وألحقته بقائمة الشقاء. ارحل فقد أكفرت الديار وعم الضرك وكثر اللصوص وسراق الوطن، وصار الكفاف يسود حياة الناس، لقد سئمنا أكاذيب السلطة التي تتقنها، ودورك الإنسان محضو أكاذيب محضو لعيب أمام شعب محبط، والسيدة الأولى تصرف مقدرات الوطن آناء الليل وأطراف النهار. وقد تعطف على فقير أمام الكاميرات وعلى شاشات التلفزيون. ارحل